فهي كلمة اليقظة من باك لا إله إلا الله محمد رسول الله. دوسرا كلمة شهادت، شهادت من توحيدنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد عبده ورسوله. تسرا كلمة تمجيد سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. دوسرا كلمة توحيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له وله الملك وله الحمد يوحي ويميت أبدا أبدا جل جلاله بڑے کرام بد الخیر وهو على كل شيء قدير. پنجم کلمہ استغفار استغفر الله ربي من كل ذنب وجنبته عمدا أو بطن سرا أولا نيتا وجملة جل عالم ومن جمل جيل عالم إنك أنت علام الغيوب ستار الغيوب غفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي.